السلام عليكم. ازيكم؟ عاملين ايه؟ اهلا بيكم في حلقة جديدة من بينا كلام، السلسلة اللي احنا بقينا خلاص بقى بنفتح الكاميرا ونفضفض ندردش نعمل اي حاجة مع بعضينا. بشكركم جدا على كل اللي انتوا بتقدموه، وانكم بتتفرجوا على الفيديوهات دي، وانكم بتدعموني ولو بالكلمة، لأن دي حاجة كبيرة جدًا عندي، ويا رب ما يكونش في انقطاع خالص. أنا النهارده بس افتكرت حاجة كده، فكنت حابب إن أنا أتكلم فيها معاكم، يعني يمكن حد يكون محتاج يسمع المعلومة دي زي ما أنا سمعتها زمان وفضلت مأثّرة فيّا لغاية دلوقتي، وهي إن يعني افتكرت موقف كده ما، زمان كان ليّا واحد صاحبي يعني كان يعني مش هاقول لكم إن هو كان بيغلط كده، بس كان بيغلط الغلطات الطبيعية اللي إحنا بنعملها مع بعضينا يعني، وكان خطّاء يعني وكده. بس لمّا كان الأذان بيأدّن أو الصلاة بتأدّن كان يسيبنا ويطلع يجري، يعني كان ممكن يوقّف أي حاجة في الدنيا، بس يسيبنا ويطلع عشان يلحق الصلاة يعني. فمرّة في التانية أنا استغربته، فكلّمته يعني قُلت له: "أصل بُص يعني إيه، هي مش غريبة بس ولكن أنت عارف إن اللي زيّنا أو الشباب اللي زيّنا واللي بيبقى تمام يالّا بنتكلّم أو مثلًا بيشتم أو الكلام ده، مش أوي يعني بيبقى مهتم إنه يروح يصلّي الصلاة في الجامع وكده." فرُحت سألته اللي هو يعني إزاي؟ قال لي جملة أنا لغاية دلوقتي لسه موجودة في بالي وفي دماغي وعمري ما نسيتها. قال لي: "دايمًا سيب باب بينك وبين ربنا، ما تقفلش كل الأبواب اللي بينك وبينه، سيب باب يمكن يكون الباب ده شفيع ليك أو إن هو يجرجرك في باقي الأبواب إن يخلّيك تعملها." يمكن أنا وقتها كنت صغير لإن المعلومة دي اتقالت لي زمان جدًا يعني، بس ما فهمتهاش إلا لمّا بدأت أكبر بقى وأفهم إن فعلًا أنت محتاج تسيب باب دايمًا بينك وبين ربنا سبحانه وتعالى، ما تقفلهاش بالضبة والمفتاح. يعني ليه؟ لإن إحنا محتاجينه، يعني إحنا اللي محتاجينه وإحنا اللي عايزينه في حياتنا، حتى لو إحنا بنعمل حاجة غلط أو بنعمل حاجة، خلّي الباب ده يمكن يجرجرك بعد كده لباقي الأبواب. هي مش يعني هو مش فلسفة دينية أوي، على قد ما هي فلسفة حياتية أكتر. يعني أنت لو شخص ما بتصلّيش مثلًا، ممكن مثلًا تخلّي إن الحاجة الوحيدة المفتوحة بينك وبين ربنا صلاة الجمعة، ممكن مرّة في التانية في التالتة تلاقي نفسك بتصلّي فرض كمان مع صلاة الجمعة، إنك تقرا وِرد من القرآن يوميًا. طب أنت مش الورد ده مالوش مَلَكة، يعني مالوش تعريف أو توصيف، يعني أنا ما أقدرش آجي أقول لك الورد ده لازم يكون رُبع، لازم يكون جزء، لازم يكون 20 صفحة، لأ، هي دي بتاعتك، مش قادر تقرا جزء، اقرا حبّة صغيّرة، اقرا صفحتين، اقرا 5 صُفح، فهي مش بالعدد، يعني أنا فاكر في حديث شريف يعني أنا مش متذكّره بالنَص، ولكن هو كان بيقول لك إن أحب الأعمال عند الله الدايمة أكتر من الكمية، يعني هو بيحب الأعمال الدايمة وإن صغُرت أكتر من إنها تبقى كمية كبيرة بس متقطّعة، يعني إنك تقرا كل يوم صفحتين من القرآن أو من أي كتاب ديني سماوي يعني ربنا أمر بيه، أهون بكتير وأحسن بكتير من إنك تقرا مثلًا جزء كامل أو ربع كامل وكل يومين 3 وتسكت وتبطّل وتقعد أسبوعين 3 بعدين تقرا تاني، فأعتقد إن الاستمرارية دي أنا هاقول لكم على حاجة، من وجهة نظري يعني، أنا هاتكلّم عن ديانتي لإني أنا مش فقيه بباقي الديانات يعني، وأنا مش شيخ، أنا واحد بيحاول يوصل لحاجة صح يعني. هو إيه المطلوب مننا عشان تبقى أنت عبد صالح أو عبد عادي، مش هنقول عبد extreme مثلًا، لأ عبد عادي خالص، اللي هو بني آدم طبيعي جدًا ربنا خلقه، هو ربنا أمرك بإيه؟ بالصلاة والصوم والزكاة وقراءة القرآن، الزكاة والصدقة مع بعض يعني، فأنت مش هتزكّي وهتعمل صدقة كل يوم، لإن دي بتيجي بالصدفة، اللي هو أنت لقيت شخص محتاج إنك تتصدّق عليه فبتتصدّق، أنت شايف إن في حد محتاج فبتعمل، لكن أنت مش هتعمل ده كل يوم. الصوم نفس الحكاية، الصوم أنت ممكن تبقى بتصوم اتنين وخميس مع رمضان وفي ناس بتصوم رمضان، فبرضه مش كل يوم. إيه الحاجة اللي ثابتة اللي ممكن تكون بتعملها كل يوم؟ هي ال5 فروض الصلاة مع قراية القرآن. فلو جيت فكّرت فيها، أنت الصلاة ممكن تكون بتاخد منّك قد إيه؟ يعني الفرض في ال5 فروض ممكن يكون الفرد بياخد منّك قد إيه؟ 5 دقايق، 7 دقايق، 10 دقايق الفرد، يعني برضه لو جيت حسبتها هتلاقي إن ال5 فروض كلّهم على بعضهم مش مكمّلين ساعة في يوم 24 ساعة، فالموضوع بسيط، يعني الموضوع بسيط جدًا إنّك تقوم تصلّي، مع إن أنا باستغرب ناس كتيرة أوي بتستتقل الصلاة، مع إن الصلاة هي حركات عادية جدًا، يعني هي مش إحنا مش بنرفع أثقال يعني. فبتبقى مستصعبة إنها تقوم تصلّي، في حين إن هو ممكن يقوم يلبس وينزل يتمشى مع أصحابه، يلبس وينزل الgym.
طب ما يا ابني هي الصلاة دي هتاخد منك 5 دقايق، يقول لك أصل أنا لبست والله، يا ابني ده هي 5 دقايق وهتمشي، يعني هي أنت مش هتاخد حاجة. وفي مختلف التوقيتات، يعني حتى ربنا مدّيك مساحة ما بين كل فرد وفرد، يعني هو كمان مش بيأدِّن وبعدين بعديها ب3 دقايق تلاقي الفرد التاني مدّيك مساحة ما بين الفرد والفرد، أنت عايز أكتر من كده؟ القرآن مثلًا، لو أنت يا أخي مش قادر حتى تقرا، شغّله، يعني شغّله اسمعه، يمكن تسمع آية فييجي لك فضول إنك تفتح الآية دي عشان تعرف تفسيرها، يمكن ييجي لك فضول إنك تقراها، فلمّا تفتح وتقرا فتقرا الآية اللي بعدها، وبعدين تيجي تمسك تقرا الآية اللي قبلها، فتحس إن الموضوع بقى بيلف ويدور في إنك بتقرا وعندك النهم القراية، فتحب إنك تقرا. وبعدين برضه لو جينا نبُص لها بنفس الطريقة، لو قريت أنت كل يوم صفحتين أو 5 صُفح، كده القرآن هيتختم وهترجع تعيد تاني، بس الفكرة إن هي تبقى دايمة، فكرة إنك تصحى وأنت في العربية رايح الشغل، لو أنت مش سايق، لو أنت راكب مثلًا أو أول ما توصل الشغل، لو قريت ال5 صفحات أو الصفحتين أو ال3 مش هياخدوا وقت، فهي الفكرة إن إحنا بنستصعب، وأنا عارف إن ده سُنّة الحياة وإن الدنيا واخدانا والهيانة، ولكن أنت لو فكّرت فيها في الموضوع بسيط جدًا، فتخيّل يا أخي إن إن ده شخص مهم أنت رايح تقابله، وده أهم حد في الحياة، أهم حاجة في الكون كلّه، أهم حاجة في حياتنا إحنا كبشر، والمشكلة إن إحنا اللي محتاجينه، ومع ذلك هو اللي مدّيك طريقة إنك تقابله بيها، يعني تخيّل إحنا اللي محتاجينه، وإحنا اللي عايزينه في حياتنا، وإحنا اللي بنتذلّل عشان نقرّب له، ومع ذلك ربنا بكل بساطة مدّينا فرصة إن إحنا نقابله 5 مرات في اليوم، نقابله ونكلمه ونقول له كل اللي جوانا، هو اللي مدّيك الoption إنك تقابله 5 مرات في اليوم، لأ وإحنا كمان اللي بنتبطّر مع إننا إحنا اللي محتاجينه. فأنا النقطة دي باستغربها جدًا، فدايمًا أنا باقول ما تقفلش الباب اللي بينك وبين ربنا أيًا كان، سيب باب، هو هيجرجر الباقي، هو هيشد الباقي. أصل إحنا كلنا خطّائين وكلنا مش ملايكة. وأنا واحد منكم، يعني أنا مش شيخ على فكرة، بس الموضوع فعلًا كان أثار فضولي فترة، و ويمكن كنت شخص ممكن مش هاقول إن أنا باحاول أجاهد طول الوقت إن أنا أبقى شخص كويس، إن أنا شخص باصلّي، إن أنا شخص باقرّب من ربنا، مش هاقول إن أنا كانت دايمًا بتضبط معايا، ولكن أنا طول الوقت في دماغي إن لازم يكون في باب مهما كنت باعمل إيه، لازم يكون في باب دايمًا بيني وبين ربنا عشان يجرجرني للباقي، لإني أنا اللي محتاجه، أنا اللي عايزه، لإني بعد كده هو اللي هيفتح لي باب الرزق، وهو اللي هيفتح لي باب الصحة، وهو اللي هيفتح لي كل الأبواب اللي مقفولة أنا مش هاعرف أفتحها لوحدي. وبالتالي أنا اللي محتاجه، فهو لمّا يبقى مدّيني الoption إن أنا أقابله وأنا اللي أرفّص الموضوع برجلي، فأنا باستغرب الموضوع جدًا. القرآن مش قادر أقراه، هاسمعه، شوية هيحصل القراية، الصفحتين 3 مش هياخدوا منّك حاجة، الصلاة مش هتاخد منّك حاجة، فأنا شايف إن الكلام ده بجد أنا محتاج أسمعه أنا قبلكم، محتاج أقوله لنفسي قبلكم، يمكن عشان كده أنا باتكلم بصوت عالي قدّام الكاميرا وأنزّل الفيديو، يمكن يكون الفيديو ده قدّامي طول الوقت إن أنا أشوفه. أنا مش شيخ وأنا مش واعظ، أنا واحد زيي زيك بالضبط بيفكّر، وحسّيت إن الكلام ممكن يكون أنت محتاج تسمعه زي ما أنا محتاج أسمعه، فقُلت ليه ما نتكلّمش في الموضوع يمكن أنا وأنت نستفاد. فجزاني الله إياكم وإياي يعني الهدى وقرّبنا منّه أكتر وأكتر. شكرًا ليكم إن أنتم بتسمعوني، وشكرًا ليكم إن أنتم لغاية دلوقتي بتتفرّجوا على الفيديو ده، ويا ريت لو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك، سبسكرايب، تتفرّج على الفيديوهات اللي قبل كده، تستنى الفيديوهات اللي بعد كده، يعني أو الفضفضات اللي بعد كده، لإن أنا لسه هنفضفض كتير ولسه عندنا كلام كتير عايزين نقوله. شكرًا ليكم وأشوفكم في فضفضة جديدة أو تساؤل جديد أنا باحاول أدوّر عليه إجابة معاكم هنا. سلام عليكم.